انسحبت القوات الإسرائيلية من بيروت الغربية. عادت القوات المتعددة الجنسية إلى لبنان على وجه السرعة عقب مجزرة صبرا وشتيلة. وانتخب مجلس النواب اللبناني أمين الجميل رئيسا للبلاد بعد أيام من اغتيال الرئيس المنتخب شقيقه الأصغر بشير الجميل. أني أحترم دستور الأمة اللبنانية وقوانينها، وأحفظ استقلال الوطن اللبناني وسلامة أراضيه. رشح الرئيس الأسبق كميل شمعون نفسه لتبوء المركز الأول في البلاد، إلى أن واشنطن ضغطت بقوة لتمكين أمين من الوصول إلى سدة الرئاسة، فسحب شمعون ترشيحه. تدخلنا لنؤمن فوز أمين. هذا شيء قمنا به فعلا. كان رأينا أن فوز شمعون سينطوي على مخاطر، لذا زرته وشرحت رأينا له. كان دمثا ونبيلا بكل معنى الكلمة. بعد ذلك أبلغت الصحافة أن مرشحنا هو أمين. طبعا تم ذلك بشكل لبق. قمت بزيارة أمين ثم شمعون، وبعد ذلك أدليت بتصريح يعتبر لبقا في أمريكا، ولكن في غاية الوضوح من المنظار اللبناني. كان فحواه أننا نتطلع إلى تسلم رئيس شاب وحيوي زمام الأمور في لبنان. أعلن الرئيس الجميل بيروت مدينة مفتوحة، فاعتبر العالم أن حرب لبنان قد انتهت. انتشر الجيش اللبناني في بيروت، وقوبل انتشاره بترحيب السكان. لكن سرعان ما بدأ المواطنون والأحزاب في الشطر الغربي من العاصمة باتهام الجيش بشن موجة اعتقالات. الجيش ومخابرات الجيش والقوات اللبنانية يعني كانوا فاتوا، صاروا يعتقلوا الناس، أذلوا الناس، ناس سياسيين يعني وطنيين اختفوا وبعده مصير مجهول يعني أو معلوم قتلوا. كان الوضع مأساوي، كنا مهزومين. أثير موضوع اعتقال المواطنين في بيروت الغربية في اجتماع ضم الرئيس الجميل والعقيد جوني عبده وسفراء دول القوات المتعددة الجنسية. قبل الرئاسة، بعد الرئاسة، أثناء الرئاسة وبعد الرئاسة كان دائما رهاني على المؤسسات الرسمية، على كل ما هو احترام الدستور واحترام القوانين اللبنانية. فلا يعقل ولا يمكن أن يقدم أمين جميل أو أن يسهل أو أن يسمح أن يحصل أي شيء يعاكس هذا المنطق. فلذلك يمكننا أن نؤكد بأنه لم يحصل أي شيء من هذا القبيل في عهدي، على الأقل بعلمي أو بتشجيع مني أو بقبول مني. وكل شيء وكل ما كنت أسمع بأي شواذ من قبل أي جهاز من أجهزة الدولة، فكنت أتدخل دائما وأؤكد على ضرورة احترام القانون والدستور. أنا بعتقد إنه هذا الموضوع حصل مش على أساس إنه مؤسسة من مؤسسات الدولة عم تقوم بهالاعتقالات، بل العكس صحيح،
على أساس أنه في ناس بتجيب مدنية من القوات اللبنانية عم بتفوت على بيوت وتكمش ناس، وهذا شيء صحيح. يعني حصل بعهد الشيخ أمين، ببداية عهد الشيخ أمين، أن القوات اللبنانية حتى من بعد صبرا وشتيلة أن تتعاطى وقت اللي فات الجيش اللبناني بقوة. اعتبر القوات اللبنانية هذا انتصار الجيش اللبناني بالمنطقة الغربية انتصار لهم، وبالتالي ممكن كتير يقدروا ياخذوا حريتهم بالتحرك. والتحرك اللي حصل من قبل المدنيين كان في اتهام للقوات اللبنانية فيه، ومزبوط هذا حصل. بس كمان كان في كاميونات جيش عم بتلم عالم كثير وبيتعصبوا وغطوا وجوههم حتى كاميونات الجيش وما كان حدا يمشي من القوات اللبنانية إلا بإقرام جيش شكله. يعني الجيش اللبناني ما كان يقوم بهالشغلات هيدي؟ أبدا، أنا بأكد لك إنه أبدا ما كان يقوم بهالشغلات. تظاهرت أمهات المعتقلين دون جدوى. في هذه الأثناء كانت واشنطن تبذل جهودا للتوصل إلى اتفاق بين لبنان وإسرائيل ينهي حالة العداء بينهما ويسمح بانسحاب القوات الإسرائيلية من لبنان. أدركت واشنطن أنها في سباق مع الزمن إذا أرادت لهكذا اتفاق أن ينجح. الشيء الأساسي بالنسبة للإسرائيليين كان التوصل إلى اتفاق مرضٍ يقبله السوريون، وكنا نعتقد بإمكانية حصول هذا. فعبد الحليم خدام كان قد زار واشنطن قبل أن نبدأ عملية التفاوض، وكنت موجودا عندما قال بوضوح لي وللرجل الثاني في وزارة الخارجية في غرفته بالفندق إن سوريا ستتعاون بشكل كامل مع أي اتفاق يخرج الإسرائيليين من لبنان. لو أتممنا الاتفاق بعد شهر من ذلك لتمكنا من إلزام السوريين به، إذ كانوا ضعفاء وكان سلاحهم الجوي قد دمر. لقد اعتقدنا أنهم سيوافقون. أنا أتحدث عن اتفاق جيد من وجهة النظر السورية أيضا، ترتيبات مرضية تخرج إسرائيل من لبنان. ولكن التاريخ الذي حددناه للتوصل إلى الاتفاق كان آخر عام 82، وكنا نعرف أننا إذا لم نوفق ستتضاءل يوما بعد يوم فرص إلزام السوريين به. وهذا ما حصل. فبحلول شهر كانون الثاني يناير من عام 83 أعطى السوفييت السوريين أنواعا شتى من أسلحة الدفاع الجوي، صواريخ أرض جو وبنى عسكرية متكاملة إضافة إلى التدريب. لقد بدأ السوريون يستعيدون الثقة. في موسكو التي وقفت لا مبالية إزاء غزو لبنان تغير الوضع، فقد توفي ليونيد بريجنيف المريض وحل محله يوري أندروبوف الذي كان حاسما في دعمه لدمشق. كان هناك مخطط سوفيتي من أجل إرباك أمريكا في لبنان، وقال لي السفير السوفيتي بالذات سولداتوف قال لن نسمح لأمريكا أن تخرج سالمة من هذا المستنقع اللبناني. فإذا حصل حقيقة في ذاك الوقت نوع من تجمع مخيف رهيب ضد لبنان أو ضد السلطة في لبنان، مما جعل من مهمة رئيس الدولة مهمة شبه مستحيلة. ما قاله لي هونيكر رئيس ألمانيا الشرقية من أنه انتدب إلى زيارة دمشق من قبل حلف وارسو بعد اجتماع استثنائي عقد برئاسة أندروبوف، وأنه طلب من رئيس حافظ الأسد يعني ماذا تريدون كمساعدة لكم حتى تعيدوا التوازن إلى منطقة الشرق الأوسط، وأبلغه قرار حلف وارسو بالدعم المطلق والاستماع إلى ما يطلب. قال الرئيس الأسد نريد 200 طائرة،
أجابه هونيكر مع طياريها أو بدون طيارين. وكان هذا السؤال بذاته كافيا لتأكيد حافظ الأسد أن القرار لا حدود له، فأجابه رئيس الأسد: لا، عندنا طيارون، ما ينقصنا هو الطائرات. أخبرني هونيكر بذلك، فعندما قابلت الرئيس الأسد ذكرت له هذه الواقعة فقال: نعم، هذا حقيقة ما حصل. كان الإسرائيليون موجودين على الأرض، كانوا قوة احتلال وكانوا يفرضون شروطهم. أعتقد أنهم ارتكبوا عدة أخطاء، كانوا بطيئين جدا في التفاوض. لو توصلوا إلى اتفاق مباشرة بعد الغزو لنفدوا بجلدهم، فقد كان من الصعب على الأسد أن يفعل شيئا حيال ذلك، ولكن أتيحت له سنة ليجهز نفسه للقتال، وخلال تلك السنة توفي بريجنيف وجاء أندروبوف صديق الأسد إلى الحكم. وافق أندروبوف على إعادة تسليح السوريين بشكل ضخم. استعاد الأسد ثقته ليصبح في موقع يمكنه من التصدي لاتفاق 17 من أيار مايو. استعان الأسد بإيران حليفا له في مواجهة واشنطن، ولأول مرة بدأ اللبنانيون يلمسون نفوذا إيرانيا في بلدهم. لم تنحصر المشاكل التي واجهها الأمريكيون في المفاوضات بالمعارضة السورية والدعم السوفيتي. في فترة معينة لم يكن فيليب حبيب موجودا فيها. قال لي أمين إنه توجد قنوات سرية في كل المفاوضات، وسألني ما إذا كنا نعترض على خوضه قناة منفصلة. كان يتداول مع مندوب إسرائيلي يقطن في لبنان على مدار العام. لم تكن علاقات أمين طيبة مع الإسرائيليين، ولكن كانت هذه علاقة لا بأس بها. فقلت له: حسنا، استمر، ولكن ابقى على اتصال، أخبرنا بما يحصل. لم نكن نعرف أن الإسرائيليين قد هيمنوا تماما على موفده الغبي. رجل واحد يحيط به 13 إسرائيليا مثقفا. لقد قدم تنازلات سخيفة فرق هذا للإسرائيليين. ظنوا أنهم أذكياء. كان هذا خير مثال على تذاكي الإسرائيليين على أنفسهم. إنهم حذقون وأذكياء جدا في هذه الأشياء، ولكن في هذا الأمر كانوا أذكى مما ينبغي. أحد الأسباب الرئيسية لفشل الاتفاق كان موافقة أمين الجميل على خطة قدمها له أرييل شارون. كان ذلك في كانون الأول ديسمبر، قبل أسبوع تقريبا من وصول حبيب إلى المنطقة، حاملا خطة أمريكية تحظى بالدعم الكامل من إدارة الرئيس ريغان. سحب البساط من تحت أقدامنا. وصل حبيب إلى القدس فقيل له: لم نعد بحاجة لكم، لأن الرئيس اللبناني وافق على خطة إسرائيلية. لما رئيس ريغان عرض أنه الإدارة تبعه رح تساعدنا في إيجاد حل مع الإسرائيليين، وجهت له كتاب للرئيس ريغان بشكره على اهتمامه، وبقول له نحن مستعدين نتفاوض مع إسرائيل بكل شجاعة وبكل قناعة، وبتمنى تفهم تماما أنه بنطلق من 3 مسلمات في أي حوار مع أيا كان. أولا قضية وحدة لبنان، نحن بنتمسك بوحدة لبنان، بنتمسك بعروبة لبنان وتضامن لبنان مع الأسرة العربية. 3 نتمسك بسيادة لبنان. بينما بسطت الحكومة نفوذها في بيروت، كان الوضع في الجبل يأخذ منحا مختلفا.
فقد سقط ضحايا مدنيون إثر اندلاع اشتباكات بين ميليشيا القوات اللبنانية ذات الأغلبية المسيحية التي صعدت إلى الجبل إبان الغزو الإسرائيلي وميليشيا الحزب التقدمي الاشتراكي ذات الأغلبية الدرزية التي يتزعمها وليد جنبلاط. حاول الجيش اللبناني أن ينتشر في الجبل الذي كان الجيش الإسرائيلي لا يزال يحتله، وكان ضباط لبنانيون يدركون أن تعزيز نفوذ جيشهم لا يمكن أن يتم دون تعاون إسرائيلي. شفت لو يساعدونا الإسرائيليين شوي كان مش الحال تمام. إلا أن إسرائيل كانت منهمكة بشيء آخر، فقد تكثفت الضربات التي وجهها رجال المقاومة لجيش الاحتلال. صعق وزير الدفاع أريال شارون في 11 من تشرين الثاني نوفمبر عندما دمر انفجار ضخم مقر الجيش الإسرائيلي في مدينة صور بجنوب لبنان، فأودى بحياة عشرات الجنود الإسرائيليين ومعتقلين لبنانيين وفلسطينيين. كانت أحلام مهندسي الغزو تتحطم على صخور الحرب اللبنانية القاسية. أواخر العام تعرض رئيس الحزب التقدمي الاشتراكي وليد جنبلاط لمحاولة اغتيال في بيروت الغربية. اعتبر جنبلاط أن الحادث يتعلق بالحرب الدائرة في الجبل، واتهم الرئيس اللبناني بالمسؤولية عن المحاولة، ونفى أمين الجميل ذلك. في 18 من نيسان إبريل اقتحمت سيارة ملغومة السفارة الأمريكية في بيروت ودمرتها. كانت ضربة مؤلمة لواشنطن. قتل الانفجار أكثر من 60 شخصا كانوا داخل السفارة، من بينهم كبار موظفي وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA في الشرق الأوسط الذين كانوا يعقدون اجتماعا إقليميا في السفارة. أعلن الرئيس ريغان أن الهجوم لن يخيف بلاده ولن يثنيها عن متابعة جهودها السلمية. سافر وزير الخارجية جورج شولتز على وجه السرعة إلى بيروت ليؤكد التزام أمريكا بثوابتها السياسية وبدعمها للرئيس الجميل. أوشكت المفاوضات اللبنانية الإسرائيلية على نهايتها، وسافر شولتز إلى دمشق. اكتشفنا عندما ذهبنا مع وزير الخارجية شولتز إلى دمشق للحصول على موافقة الأسد أنه كان يعرف أدق تفاصيل الاتفاق. كان قد درسه بعناية مستفيضة. لم يكن يعرف بكل الرسائل الجانبية، ولكنه كان على علم بالنقاط الأساسية. لطالما قلنا للأسد إنه لا يمكن منع الإسرائيليين من التحليق فوق الأجواء اللبنانية في طلعات استكشافية. في الواقع ما عرضه في الاتفاق كان أمورا لم تبدو لنا ذات أهمية. لقد عارض القيود التي فرضت على نشر لبنان وسائط الدفاع الجوي. اعتبر ذلك انتقاصا من كرامة لبنان، ولم يقل سيادة لبنان، لأنه يعتبر لبنان وسوريا بلدا واحدا. التقينا الرئيس الأسد بعد إتمام المفاوضات على الاتفاق، وبطلب من الرئيس الأسد أبلغه الوزير شولتز بمضمون الاتفاق. كان الرئيس الأسد يعرف كل ما احتواه الاتفاق، ولكنه أراد أن يسمع ذلك من الوزير. أعتقد أنه أراد أن يرى ما إذا كان وزير الخارجية سيخبره الحقيقة كاملة، وهذا ما فعله شولتز. أنصت الأسد لأكثر من ساعة دون أن ينطق بكلمة، بينما استفاض شولتز في شرح البنود الرئيسية للاتفاق.
كان الأسد يجلس على كرسي بذراعين دون أن يبدو على وجهه أي تعبير أو حركة. كان يهز رأسه وهو يستمع للمترجم. ثم وصل شولتز إلى الاتفاقات الجانبية. كانت أول رسالة جانبية الرسالة الإسرائيلية التي أصرت من خلالها إسرائيل على أنها لن تنسحب من لبنان بغض النظر عن أي من بنود الاتفاق. إنها لن تنسحب من لبنان إلى أن ينسحب السوريون ومنظمة التحرير. وكان للبنانيين أيضا رسالة جانبية تنص على أنه إذا لم تنسحب إسرائيل فسيكون للحكومة اللبنانية ملء الحرية بإلغاء الاتفاق. ثم بدا الاهتمام على الأسد وطلب من شولتز أن يكرر ما قاله، ففعل شولتز ذلك. ابتسم الأسد وضرب كرسيه بيديه وقال: السيد الوزير، هذا الاتفاق لن ينفذ أبدا. ثم شرح قائلا: أنا أعرف الإسرائيليين سينسحبون من لبنان تحت وطأة الخسائر البشرية. نحن السوريين يمكننا أن نتحمل 10,000 إصابة، أما الإسرائيليون فلا يستطيعون تحمل 200. بعد شهر وقع لبنان وإسرائيل اتفاق 17 من أيار مايو، تاريخ إبرام الاتفاق. بفهم من شولتز بشكل واضح أنه إذا ما منوقع سوريا، أمريكا ما رح تحملنا المسؤولية إلنا، إنما أمريكا بتشيل إيدها، بتقول إنه هن قضوا قسطهم للعلا، ما بقى عندهم أي علاقة، فشلت المفاوضات، خلي بقى فخار يكسر بعضه. يعني قال لي إياها بالأمريكاني بس تقريبا بهالمعنى وبهالجو، يعني إنه إذا ما بدكم تمضوا ما تمضوا، نحن على كل حال قمنا بواجباتنا، بس أنا بنصحك تمضي، لأنه نحن عنا تطمينات من بعض الأطراف العربية إنه هن رح يحكوا مع السوريين، إنه موقف سوريا منه موقف نهائي، وإنه بالنهاية سوريا رح تتعاون إذا أمريكا هي أظهرت تفاهم للموقف السوري. مستعدين الأمريكان والسوريين يتفاهموا على مخرج لاتفاقية 17 أيار. بينما كانت أمريكا سوريا تكون واضح، سوريا كانت مبلغتني من تقريبا آخر أذار مارس إنه منا قابلة هي باتفاق 17 أيار، الاتفاق اللي نحن هلا عم نتفاوض عليه، تكون واضح. يعني سوريا أبلغتنا هذا الشيء من أذار، يعني ما عم نخبيها. إنما بيقول لي جورج شولتز إنه نحن عنا تطمينات من بعض الدول العربية. بتصور إنه وقتها كان عم بيحكي عن السعودية، ما فيني أجزم إنه في موقف سوري منه نهائي. أمام هالحيرة هيدي يعني اختليت لنفسي وقلت بالقليل نحافظ على الأمريكان ونحفظ المستقبل. كيف فينا نحفظ المستقبل؟ اجتمعت بشولتز، قلت له بنختصر الموضوع، قلت له انه هذا ما بيشرفكم لكم. وقت الرئيس لوزان كمان كان موقفه عنيف، يعني كان موقف كتير مشرف ووطني. يعني قلت له هذا على كل حال الموقف هذا ما بيشرف امريكا ابدا، انه لاخر دقيقه تواجهونا بهيك موقف، يعني وخاصه انتم عم تقولوا تقريبا عم تتنصل. قلت له على كل حال نحن ما فينا نحارب كل العالم، إذا أنت عم بتصر كوزير خارجية أمريكا عم بتصر على التوقيع، نحن رح نوقع بكرة، نحن رح نوقع، الوفد اللبناني بيوقع. إنما بما أنه إسرائيل بقى، إنما عندي شرطين. الشرط الأول أنه إسرائيل حطت هالكتاب عم تتنصل من الاتفاق فيما لو ما تنفذ كذا كذا، نحن رح نقدم كتاب ونقول فيه أنه نحن كمان بنتنصل من الاتفاق، ونعتبر الاتفاق لاغي ولا أساس له إذا إسرائيل ما نفذت هذا الاتفاق 17 أيار، لأنه هالكتاب المرفق هذا ما دخل بالمفاوضات. إليك شيئا آخر، لا أعرف ما إذا كنت قد كشفت هذا الأمر من قبل. بدا لي ولفيليب حبيب لاحقا أن الأمور تبدو سوداوية من ناحية حصول تعاون سوري. كان بوسع السوريين الهيمنة على المجريات في مجلس النواب اللبناني، ففكر حبيب في إمكانية إعادة التفاوض على الاتفاق. بعد توقيعه؟
نعم. وفي هذه الأثناء بلغ صراع آخر ذروته. كان العداء الشخصي بين الرئيس السوري حافظ الأسد ورئيس منظمة التحرير الفلسطينية ياسر عرفات من معالم السياسة في الشرق الأوسط. انشق ضباط في حركة فتح عن ياسر عرفات وأعلنوا معارضتهم لسياساته. أيدت سوريا المنشقين وبدأ صراع مرير في أوساط منظمة التحرير استمر لسنوات عديدة. تلقى عرفات ضربة مؤلمة عندما اغتيل في سهل البقاع القائد العسكري الفلسطيني سعد صايل المعروف بأبو الوليد الذي قاد الدفاع عن بيروت إبان غزو إسرائيل. فجأة وبعد أشهر قليلة من مغادرته لبنان شاهد العالم ياسر عرفات في مدينة طرابلس شمال البلاد. توجه عرفات إلى دمشق فيما اعتقد البعض أنها محاولة لرأب الصدع مع سوريا، إلا أن أولويات الزعيم الفلسطيني كانت تقضي بالإمساك بمنظمته التي أصبحت تقف على حافة الانهيار. أعلن عرفات طرد المنشقين، فأعلنت دمشق أنه أصبح شخصا غير مرغوب فيه وطردته، فاتهم عرفات دمشق بمحاولة اغتياله. كان موقفا سياسيا. بعدين أجى على دمشق من المطار، وبدأت سلسلة من المضايقات غير اللائقة لأبو عمار، حتى منع الصحفيين العرب والأجانب اللي جايين على مطار دمشق يقابلوه من الدخول، ثم طرده من دمشق. بالنسبة لطرده من دمشق يقال إنه استفز دمشق. إنه إيش؟ استفز دمشق من خلال فصله عددا من أعضاء منظمة التحرير الفلسطينية المحسوبين على سوريا عندما كان موجودا هناك. شو عمل بهدول المحسوبين على سوريا؟ شو عمل؟ فصلهم. إيش عمل؟ فصلهم من إيش؟ من المنظمة. مين هم مثلا؟ يعني مثل أبو صالح وأبو لما كان في زيارته إلى دمشق. أعطيني اسم واحد بس. أبو صالح. مين؟ أبو صالح فتح. وأبو عضو لجنة مركزية بفتح. أي. هو مسؤوله مش حافظ الأسد. وأبو صالح نائب القائد العام لقوات العاصفة، أي نائب ياسر عرفات. أبو صالح فتح. ولما بياخد إجراء أبو عمار بأبو صالح، هذا إجراء داخلي بفتح، شو له علاقة حفظ الأسد بالقصة؟ كان إجبار قيادة منظمة التحرير على مغادرة بيروت إلى مكان بعيد عن الأسد وأجهزته الأمنية خدمة أسدتها إسرائيل لمنظمة التحرير. ففي تونس تمكنوا من التركيز على القضايا والسياسات دون الخوف في كل لحظة من مجيء المخابرات السورية. قام حلفاء سوريا بإنشاء جبهة الإنقاذ الوطني، واجتمع وليد جنبلاط والرئيس الأسبق سليمان فرنجية ورئيس الوزراء الأسبق رشيد كرامي لهذا الغرض. تساءل البعض عن سبب غياب رئيس حركة أمل نبيه بري. لم يصعد نبيه بري إلى هذا الاجتماع، وذهب إلى القصر الجمهوري واجتمع في نفس الساعة بالرئيس أمين جميل، وخرج من القصر الجمهوري يدلي بتصريح فيه فذلكة وحذاقة على طريقته بأن اتفاق 17 أيار قد ولد ميتا، وأنه يدعو إلى الوفاق والحل والى اخره. موقف التالي جيد، ولكن هذا الذي ولد ميتا كلفنا حرب الجبل وانتفاضة الضاحية وانتفاضة بيروت حتى مات. طبعا أنا عندما زرته لاحقا وسألته عن تفسير لهذا الخلل قال هذا ليس فارق في الجوهر، أنا لست مثل وليد جنبلاط. وليد جنبلاط ممكن أن يذهب إلى البرازيل ويبقى زعيما للدروز، وأنت يمكن أن تجلس في دمشق وتكون قائدا للحزب الشيوعي.
أنا زعامتي حديثة، والحركة ليست لا زالت طرية العود، وموقعي في قيادتها لا زال أيضا يبنى لبنة. إذا غادرت زقاق البلاط والبشورة وبربور لا أعرف ما هي ردود الفعل التي ستكون. أنا مضطر للبقاء كي أضمن الصمود. أعجبني هذا التفسير، وأعجبني خاصة تأكيده على اللقاء في الجوهر. بدأت الاشتباكات بين مناوئي الحكومة اللبنانية والجيش اللبناني في بيروت، ولكن هدأ الوضع وتمكن الجيش من استعادة السيطرة. مع تدهور الأوضاع السياسية والعسكرية في البلاد، اتخذت إسرائيل قرارا بالانسحاب من جبال الشوف. حاول بعض المسيحيين ثني القيادة العسكرية الإسرائيلية عن الانسحاب. نص كيلومتر من هون انزلوا تحت غاد ممنوع تصيروا هون. قديش بدهم يرجعوا؟ لازم ترجعوا 50 متر في من رح يرجعوا 50. اوكي we will retreat for 50 meters. من عندنا Can we stay here? لا ممنوع. Only 4 people, 2 women and 2 men. Me and this woman. We are going to speak with them. Only 4. أهل يعني؟ Yes, أهل. Up to you. Everybody away. ممنوع احنا متأسفين ممنوع. احتدم الصراع في جبال الشوف بين الدروز والمسيحيين، وساهمت إسرائيل في تسليح الطرفين، ثم انسحبت جنوبا إلى نهر الأولي في بداية أيلول سبتمبر. بدأ صراع مرير ودام بين ميليشيات القوات اللبنانية والحزب التقدمي الاشتراكي. فتحت الحرب على مختلف الجبهات، وشارك الجيش اللبناني في المعارك ضد الحزب التقدمي الاشتراكي الذي ساندته قوات فلسطينية وأحزاب يسارية. لا أخفيك أن الرفيق وليد جنبلاط كان في وضع لا يحسد عليه. كنت أنا في دمشق وجاءنا وهو يطالب طبعا بالمساعدة العاجلة، وعندما مر على قائد القوات السورية في لبنان ليحاول الاتصال بالعماد حكمة الشهابي، قيل له أن العماد حكمة الشهابي يحضر دولة تخريج ضباط في حلب، فجن جنونه وأدرك أنه لا يستطيع الاتصال بالعماد حكمة الشهابي بسبب ذلك، والجبل يسقط. وكان بين أن يستمر هناك في المطالبة أو أن يعود، كلفني في أن أستمر في الاتصال بالعماد حكمة الشهابي. كنت أنا والرياض رعد من الحزب الاشتراكي، وجاء هو ليتابع المعركة. أنا بقيت ألح على الهاتف إلى أن اتصلت به في منزله في ساعة متأخرة من الليل. سلم وسأل عن الوضع، قلت له أن الجبل يسقط ووليد يعني متأزم ويرجو التدخل. قال لي لا، قل له لوليد ما بيسقط، جبل ما بيسقط، غلطان وليد ما بيعرف يقدر لا عسكريا ولا غيره، ما بيسقط الجبل. قلت له يا سيادة اللواء أبو حازم، كان ما صار عماد يمكن الوضع فعلا. قال لي لا ما بيسقط الجبل، روح طمنه لوليد. عدت لأطمن الوليد، فوجدت أن بركانا قد فتح على كل امتداد ذلك السفح من جبل لبنان، من ظهر البيدر من صنين تقريبا حتى الباروك، يصب حمما على مواقع فقدناها واحتلتها القوى الأخرى. انهزم المقاتلون المسيحيون ودانت السيطرة للحزب التقدمي الاشتراكي. لأشهر عديدة حوصر مئات المسيحيين في بلدة دير القمر. ارتكبت فظائع ومذابح ضد المئات من المدنيين المسيحيين في الجبل. بيوت الكثير من الشيوعيين والقوميين. سليمان عبد النور أحد المناضلين الشيوعيين في بحمدون
جاء إلى منزله فوجد أصدقاء له دروز ينهبون المنزل في إطار النهب العام ويعتذرون منه ويقولون يعني هاي الظروف يا أستاذ سليمان، العوض بسلامتك، انقتل بيك وأمك هون والآخر. برأيي اللي سبب هزيمة القوات اللبنانية هو انه هوديك كانوا عم بيقتلوا دروز، يعني عمال بيقتلوا قاقورة كناس، مش كمجموعات مسلحة في موقع المعتدي. اللي كان عم بيدافع عن ضيعته، يعني يا ما عنده، مش عم بيقتل بالمتن، مش عم بيقتل بكسروان، مش عم بيقتل بجبال، مش عم بيقتل بجوني، عم بيقتل بضيعته. كل اهل القريه عم يدافعوا عن قريتهم، وهذا الكلام لا يبغي الى اي تبرير سياسي، هو شرح فقط للواقع. لانه بالمعنى السياسي برايي يتحمل المسؤوليه كمان مجددا القوات اللبنانيه، وهذا لا يعفي القوى الثانيه من الوحشيه اللي تعاملت فيها مع بعض الانتصار. كان مشروعهم الغبي محاولة السيطرة على جبل لبنان الجنوبي. في هذا الجبل لبنان الجنوبي الدروز وأقلية مسلمة، فكان هدفهم محاولة طرد هؤلاء من بيوتهم ومنازلهم عبر مجازر وغير مجازر للوصول إلى يعني جو صافي مذهبي. فشلوا. ورددتم بمجازر مثلها؟ وردنا يعني الحرب، من قال أن الحرب هناك حروب نظيفة وهناك حروب غير نظيفة؟ الحرب هي حرب. كالعادات اللبنانية الأصيلة أو العربية من أي جهة أتت كان لابد من غزو، فغزونا، هم غزوا ونحن غزونا. والأبرياء يدفعون الثمن. والأبرياء يدفعون الثمن. من ناحيته أعلن الحزب التقدمي الاشتراكي أنه اكتشف مجازر ارتكبتها ميليشيات القوات اللبنانية إبان سيطرتها على مناطق مختلفة في الجبل. قامت القوات المتعددة الجنسية بإسناد الحكومة اللبنانية عسكريا لتتحول من قوات سلام إلى طرف في النزاع. في تلك الفترة تلقى الكولونيل جاريتي أمرا بالإسناد المدفعي، وأتذكر أنه كان يكلم شخصا ما في قيادة الجيش اللبناني ويقول له: ولكن يا سيدي، إذا قصفنا سنصبح هدفا وتقع إصابات في صفوفنا. قاوم الأمر لأطول فترة ممكنة، ولكنه اضطر في نهاية الأمر للرضوخ، واستخدمت مدافع البحرية بما فيها مدافع سفينة نيو جيرسي لقصف القوى التي كانت تهدد الجيش اللبناني. أعتقد أنه عندئذ لم يعد معظم اللبنانيين ينظر إلينا كقوات حفظ سلام. بالتأكيد لم يعتبرونا محايدين، وبدأوا ينظرون إلينا كأحد الأطراف المتحاربة. دفعت واشنطن ثمن دخولها طرفا في حرب لبنان. في 23 من تشرين الأول أكتوبر اقتحمت شاحنة معبأة بالمتفجرات مقر مشاة البحرية الأمريكية المارينز قرب مطار بيروت الدولي. كانت هذه أقسى ضربة تلقاها واشنطن في يوم واحد منذ الحرب العالمية الثانية. قتل 241 من المارينز في ثوان قليلة. ما رأيته ذكرني بانفجار بركان جبل هيلين في ولاية واشنطن الأمريكية. غطى غبار رمادي كل شيء على مرمى البصر. كان كل شيء على امتداد البصر رماديا، كل شيء. جذوع الأشجار كانت بارزة من بين الأنقاض. شظايا المعدات علقت في أشجار النخل. كان بإمكاننا رؤية برج مطار بيروت الدولي. قبل الانفجار لم يكن يمكن رؤيته بسبب مقر المارينز الكبير بل الضخم الذي تحول إلى ركام على علو طابق واحد. عندما دققت النظر تبين لي أن ما ظننتها جذوع أشجار يسيل منها سائل أحمر. كانت الجذوع أشلاء أجساد المارينز.
تزامن هذا الهجوم مع آخر استهدف مقر المظليين الفرنسيين في بيروت فقتل نحو 50 منهم. جاء جورج بوش نائب الرئيس الأمريكي إلى بيروت على جناح السرعة. لن نخذل أصدقائنا بسبب الإرهاب، ولن نسمح لمجموعة من الإرهابيين الجبناء بتحديد توجه السياسة الخارجية للولايات المتحدة. إلا أن سياسة واشنطن في لبنان لم تكن قد اهتزت فحسب، بل ضربها زلزال. أعلنت منظمة لم تكن تعرف من قبل تدعى الجهاد الإسلامي مسؤوليتها عن الهجومين، وأثارت تكهنات حول دور إيراني. كان الرئيس السوري على وشك أن يطلق رصاصة الرحمة على خصومه. مجددا دمرت المقاومة مقرا عسكريا إسرائيليا في مدينة صور الجنوبية، وأسقطت الدفاعات الجوية السورية طائرة إسرائيلية كانت تغير على لبنان. بدأ عام 1984 على نفس المنوال. مجددا أسقط السوريون طائرة، إلا أنها كانت أمريكية هذه المرة. توفي الطيار متأثرا بإصابته بعيد التقاط هذه الصورة، وأسر مساعده. كان للدعم السوفيتي الأثر الأكبر في هذه المواجهات، وقالت إسرائيل إن فنيين السوفيت كانوا يديرون الدفاعات الجوية السورية. أخذت واشنطن تتخبط. في نفس الوقت شعرت القوات الأمريكية أن الجيش اللبناني أراد لها أن تتورط في النزاع أكثر فأكثر. في إحدى المرات أطلقت علينا قذائف خلال زيارة تفقدية لأحد الجنرالات. أظهرت دراسة الحفرة التي أحدثتها القذائف أنها من عيار 155 ملم. في لبنان كان طرفان فقط يملكان مدافع من هذا العيار، نحن والجيش اللبناني. بالتأكيد نحن لم نقصف أنفسنا. بعد ذلك تكلمت مع جنود عادوا من بيروت، وبعضهم أصر على أنهم بينما كانوا يتعرضون للقصف من الدروز وحزب الله، كانت وحدات الجيش اللبناني القريبة تقصفهم أيضا. Fire also came from adjacent Lebanese units directed in their direction. بدا وكأن لبنان كله يشتعل. في الشمال خاض ياسر عرفات معركة دامية في مدينة طرابلس. أحيانا كان القصف الذي تشنه سوريا وحلفاؤها على قوات عرفات يتزامن مع غارات جوية إسرائيلية ضدها. للمرة الثانية أجبر ياسر عرفات على مغادرة لبنان، إلا أنه لم يعد إليه بعد ذلك أبدا. أوشك الرئيس الأسد على تسديد الضربة القاضية للولايات المتحدة والرئيس الجميل، وكانت حركة أمل على وشك أن تعطى دورا رئيسيا في لبنان يستمر لسنوات. هنا أيضا أقول أن الجيش تصرف بفظاظة، ولو تصرف بمسؤولية وطنية وبمنطق غير فئوي لما نجح خط التطرف الذي كنا نحن جزء منه، بل بالعكس لنجح خط الاعتدال الذي كان يمثله سليم الحص وتقي الدين الصلح ورشيد الصلح ونسيب البربير مع حفظ الألقاب. هؤلاء كلهم كانوا يسعون لحل ضمن إطار الحد الأدنى من مواصفات الوفاق الوطني اللبناني، ولا يريدون
تطوير الأمور لصدام عسكري في بيروت. في 6 شباط دعي هؤلاء جميعا إلى زيارة دمشق ولمحادثات سياسية هناك، وفي أثناء غيابهم تمت تلك الانتفاضة. وفي دور رئيسي لحركة أمل تبين لاحقا أنه يعني يهدف إلى إعطاء هذه الحركة مواقع أكبر في الحياة السياسية والعسكرية لتطورات لاحقة في البلاد. وهذا الدور الأكبر كان بالضرورة سيكون على حساب القوى الأخرى. في 6 من شباط فبراير من عام 1984 شنت الأحزاب في بيروت الغربية هجوما شاملا وكاسحا ضد الجيش اللبناني. سميت هذه المعركة الفاصلة بانتفاضة 6 من شباط. انفرط عقد الجيش اللبناني، انسحبت القوات المتعددة الجنسية. أخيرا دانت السيطرة على لبنان إلى الرئيس الأسد. بالطبع كانت صدمة هزت الأمريكيين وهزت شولتز شخصيا. دولة صغيرة مثل سوريا تتصدى للولايات المتحدة القوية وتقول لها لن تفرضي إرادتك. هذه هي التركة التاريخية للأسد. هو وحده من بين القادة العرب رفض أن ينحني لواشنطن وإسرائيل وأن يخضع لأوامرهما. from the United States and from Israel. خرج الأسد منتصرا من هذا الصراع الطويل والشاق، إلا أن آفاق انفتحت في حرب لبنان، وكانت الفوضى تنتظر البلاد عند المنعطف التالي.